بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم باش ما نطولوش عليكم، هذا لوز مرحي، الناس قاع تعرفوا وماركه معروفه. l'essentiel هاد الايامات راه يدور ما شاء الله، نظرا لارتفاع سعر اللوز راه ناقص على اللوز normal بواحد 100,000 هكا. للامانة كرتون جديد انا حليته، بعت منه normal ما شاء الله. شايلا remarquينا حاجة anormale مين قعدنا نفتشو فيه، حليناه قعدنا نفتشو فيه لتحت، هاش لقينا في وسطه. هذه للامانة الفايدة والحاصل، اي واحد يشري علينا حنا ما غاديش نزيدو نخدموه من دروك وروح، ما غاديش نزيدو نخدموه. واي واحد يشري علينا ماذا به يتقدم للمحل نردوا له دراهم. والله هو ولي التوفيق، والله يهدينا ويهديهم ان شاء الله.